اخويا شد راسك بالك يلعبوها لك، يا منها ما راك سالك. مسابقة رمضان ما كاش اللي ما يحبش يشارك فيها، وهذا واش صرا مع الضحية تاعنا اللي قبل يشارك لكن رفض الهدية اللي ربحها. صعيبة كي تربح عروسة. راكم مشاركين معنا في مسابقة رمضان. Oui. فيها ثلاث أسئلة، إلا عندك زوج أجوبة صحيحة تختار الهدية تاعك معنا. ان شاء الله. حابب تلعب معنا؟ Oui, y a pas de problème. Madame? D'accord. D'accord. نبدأ على بركة الله. السؤال الأول يقول: في أي سنة عرضت سلسلة شد راسك الفكاهية على قناة الخبر؟ 2014. 2014. Madame? Aucune idée. معليش، نروحوا للسؤال الثاني. مع سفيان sûr السؤال الثاني والثالث يكون سهل، وحتى إذا كان غلط يقول لك صحيح، هذا باش برك تختار الهدية ديالك. عروسه عندي. عندنا عروسة. عروسة. ولا عروسة؟ عندي. مبروك عليك العروسة. شنو ندير بها انا هذه؟ تفضلوا، هاي الهدية تاعك، هاو الوالد ديالها. قشط الله يبارك. بصحته الله يبارك. بنتي هكذا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. بسم الله. مرحبا. نبداو قرانا الفاتحة شيخ. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، هزها هكا. اياك لا، لا، نعبد لا، واياك ما نشجع. نستعين. فاتحة هذه ما تلعبش كلام. ما تلعبش بكلام. لا لا، نهزوها بالمقلوب. لا لا، تقرا في الفاتحة. فرصة بصح سامحني. فاتحة لازم تكون يعني تقبل لازم. اي لازم يقبل قانونك كيقول. اقرا شيخ اقرا. بسم الله الحمد لله. حبول. اقرا شيخ اقرا. بسم الله الحمد حبس لله الشيخ. رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. نقلب انايا بصح. علاش مدام يحبس؟ لازم هي اللي ما تقبل. ديتوش l'autorisation تاعي وانا مانيش قابلة. حنا الزوج تاعك شارك معنا. ما ربحش. كيفاش ما ربحش مدام؟ حنا عندنا الدليل بلي حنا سالناكم ولعبتوا معنا وكلش راهو مسجل عندنا. بصح سامحني، في اللعبة هذه اللي لعبها السؤال الاول غلطت فيه، والسؤال حنا قلنا الثاني 2 على 3. 2 على 3. وش يضمني السؤال الاخر هذاك تاع ولاية سطيف المعالم التاريخية تاعها بلي أنت قلتي عين فوارة. الاجوبة تاعهم صحاح. قلتوا عين الفواره. بصح واش يضمني بلي صحاح؟ قلتي عين الفواره، وعين الفواره معلم تاريخي مدام. إيه، بصح انت معالم تاريخي. ايه يا مدام، غير العروسة اللي تربحوها. ما نربحوا. هذاك هو الصح. حرش عليك تاكلك. شدي الزوج تاعك، راهو الامام قرا لك الفاتحة. لا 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 لا، حط يدك. علاش؟ زيد تسقسي علاش؟ حط يدك. انا؟ علاش؟ زيد تسقسي علاش؟ حط يدك. انا؟ لا ما نحي ولا راجلي. احي ولي راجلك رايح يولي ما ولاش. قرينا الفاتحة بصح. قريتي الفاتحة، الفاتحة ما كملتش. Si كملنا. ما قلتش صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. واش دعاء؟ لا لا ما تعاوديهاش. نحي يدك، جبد روحك منا. هي justement. D'ailleurs تخاف ما تقيسني ما تخزرش. ما عجبتينيش، ما عجبتنيش la robe. ما عجبتيش. نعرف le goût تاعو، انا اللي معاشرته ماشي انت. هاي pousse-toi. هاي منا. Madame, madame, madame. On rentre. جينا عند oui. Je sais que c'est caméra cachée. Je sais. Je le savais dès le début. شميتها. يا مدام مش معايا. مش حابة ندبز معاك. ما قدرتلكش. اخويا شد راسك بالك يلعبوها لك، يا منها ما راك سالك. الكاميرا المخفية كلشي درناه بالنية غير باش نزهاو شوية. باش يلعب مع وليدو، mais سعيد تيبا لعب به وحصلوا في مصيبة ما كانش كامل يتوقعها. هيا d'accord صاحب، ان شاء الله ان شاء الله، على ربي على ربي. يتقل على الضحايا تاعو، والمسابقة ماشي كيما راكم متوقعينها، ولا عن بالكم غير واح وربح عروسة. راك معنا اليوم في مسابقة رمضان، راك قابل تجوز معنا. الله يبارك خويا. الله يبارك فيك. عندنا ثلاث أسئلة، إذا كانوا عندك زوج صحاح من ثلاثة مبروك عليك ال cadeau. إن شاء الله يا. السؤال الأول يقول: وقتاش عرضت سلسلة شد راسك على قناة الخبر؟ سلسلة شد راسك على قناة الخبر، هذه ولا غير واعرة بزاف يعني. سلسلة شد راسك. معليش. هذه ما عندي سؤال تاعها، الجواب تاعها plutôt. اليوم مادام حنا متواجدين بمدينة سطيف، سهلة شوية، بواش تشتهر مدينة سطيف؟ مدينة سطيف تشتهر بالعيون تاعها، عين فوارة، عين نزال، عين طريق، عيون بزاف. العين هي اللي راهي رايحة تخرج فيك اليوم، mais مليحة. السؤال الثالث راك جبتو، مبروك عليك. نروح منا، وقف منايا منا باش تخرج في الكاميرا معنا. شوف. افتح. افتح. كروسة، ربحتو طوموبيل. ماشي كروسة، عروسة. عروسة، مبروك عليك عروسة خويا. عروسة ليا. يعطوك الهدية. الله يسلمك. عروسة ليه ولا ليا؟ انت اللي شاركت معنا، هذا الوالد ديالها. الله يسلمك خويا. اوقف معاهم، وقف تماك، تقربي من هنايا. نجيبو، عطونا الامام. بصح استنى دقيقة، كيف امام عطي له عروسة ليه وانا ça y est c'est bon. انت اللي لعبت معاه، انت اللي شاركت. لا هو اللي لعب. هو اللي جبد، انت اللي شاركت. عطوني الامام. كيف الامام تسمى راح تفتحوا لنا direct. السلام عليكم. السلام عليكم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اخويا حنا نقول لكم مبروك عليك. فتحنا الشرط. استنى دقيقة برك، دقيقة. عروسة صغيرة بزاف، راني كبير عليها بزاف. شوفوا لها ماما واحد قدامها. انت لعبت وانا عم بالي تما ربحت عروسة. انا عم بالي نحي لها ورجعها. ايه الحظ تاعك كان في العروسة. كيف ندوها شاين ولا ما ندوهاش؟ اوقف من هنا، اوقف من هنا، روح وقف هنا. شوف لا عجباتك. عندك سامع. روح وليدي روح. شوف لا عجباتك. قدام جدك. انا تعطيني 30 مليون شرط تاع الطفلة. وهني لي الطفلة. 30 مليون شرط. يا خويا واش نقول لك؟ ماشي مشكل. façon انا من بعد ندورها لوليدي direct، معليش. مش الطفلة انا باش ندورها لوليدي. لا انا ماك نعاود نفكر. لا انت فتحت عليها. نقدر نطلق هذوك ما نقدرش. معليش طلق، معليش خو انت طلق من حقك. نطلقوها ولا نخليوها؟ طلقوها. طالق طالق طالق. انت طلق من حقك. نطلقوها ولا نخليوها؟ طلقوها. طالق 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 عتير. طالق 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 عتير. لا تعطيها الشرط. فتح خويا. نعم. مزوجين. انت مزوج؟ شوف يا وليدي، شوف يا وليدي، مرت بابك تتهلا فيك وما تكسرش راسك. تهلا. ما سمعتش، عاود واش قلت لي؟ ما نقبلوش خلاص. علاش ما تقبلش؟ بابك ربح معانا. ها؟ عندنا يمانا شابة. يماك شابة؟ قول له يمانا شابة عليها. يمانا شابة وخلاص. بصح باباك لعب وربح. معنا عروسة. علاش ما تديوش؟ هكذاك بطلنا خلاص، ما نلعبوهاش خلاص. باباك ربح معنا. بصح خونا انت، احنا دوك احنا لعبت قبلت تشارك. بصح اسمح لي، كون قلت لي بلي كاين عروسه في احنا ما نقدروش نقولوا واش كاين في les cadeaux. علاش؟ ما نقبلوش وخلاص. لا يقبل باباك. ما تزعفش، راني يقصروا ويكي ماشي صح جبي. علاش راك تبكي؟ راني يقصروا جبي. لا ماناش نكسروا خونا، انت اللي في التلفزيون تبكي جايح. شنو؟ تسمى كون كي تزوج باباك تبكي؟ عباك بلي شي ربعة. هاي صاي خلاص خلاص خلاص. اخويا شد راسك بالك يلعبوها لك، يا منها ما راك سالك، الكاميرا المخفية كلشي درناه بالنية غير باش. mais سعيد تشيبا لعب به وحصلوا في مصيبة ما كانش كامل يتوقعها. هيا d'accord صاحب، ان شاء الله ان شاء الله، على ربي على ربي. هيا صاحب على خير. يا ربي. واش حبيبنا؟ انا راك مليح شوية؟ ça va الحمد لله. والله ما عقلتك، شكون كنت؟ انت هو سعيد شيبو؟ آه نعم، انا هو. انت ماشي راجل. علاه؟ انت ماشي راجل. انا ماشي راجل. ما ديبلاسيش، ما عنديش الخوف، والله ما عندي الخوف. mais كيفاش هاد الناس هذا ما تفهم فيها حبه؟ سعيد شيبا، سعيد شيبا، ماشي شيبا. إيه، اعطيني tourne وليدو، هيا اعطيني tourne، دير دوار دوار، هيا. انت هو سعيد شيبا؟ نعم. واش هاك هارب وحنا مازال même pas ما بديناش. سعيد شيبا. والله ماني مع خويا، والله ماني مع، سقسيها وليك تفكر معايا والله غير. علاش معليش؟ لا مع وليدو جا قال لي سعيد شيبا انا. يا نوني هاوا هاوا. علاش؟ صبر، ما راني معاه انا سيد، والله ماني علاش؟ معاه. لا لا، normal، انا مشكل. والله العظيم ماني معاه. هو سعيد شيبا. هذا سعيد شيبا. انا ما على باليش. والله غير انا كنت قاعد مع الطفل. اخدم maçon، اخدم maçon في الجيله. يا نوني. سعيد سعيد. احسب له راني معاه، اروح اروح، والله ماني معاه. سعيد. انا مش سعيد. زعما غلطنا فيك. والله غير غلط يا خو. هاو سعيد انا خاطيني. سعيد اين زعما؟ والله يا سعيد. جبيتك ها. غير ماني معاه، غير راني مع طفل صغير. يا سعيد. وليد ديري ابراهيم انا. سعيد. هاو سعيد. ماشي سعيد أنا. دراهمي نعرفك باللي هاو وين. سعيد، مش انا شفت واطو. سعيد عطيني دراهم. مش انا، والله ما انا سعيد. وش بك؟ اسمع انت سعيد تفهم معاهم خو. ماشي سعيد، انا راجل قال لي هكاك هو سعيد. ازقي السيد هذاك. سعيد عطيني وراه دراهم. وراه هذاك اللي قال له سعيد. شوف قسما بالله يا خو، اروح نروح تجيب معايا سعيد ديري ابراهيم. السبيطار على جال دراهم. ربي يجيب شي. والله هذا ابتلاء، هذا ابتلاء والله غير هذا هو السعيد، والله ما نعرفه يا خويا، والله والله قسما بالله الا تحبوا تجيو معايا. روح تلعب، روح تلعب وليدو. فهمت شكون انا؟ اقول لهم واسم انا. سعيد، واسم بابك سعيد. يا برك انا شوف التليفون ديالو، هاو سعيد خويا، قسم جيب يدك جيب يدك، قسما بالله غير هذا هو السعيد وما نعرفوش. دوك جالي طفل صغير. علاش؟ إيه، اقعد معليش، اقعد. أنا معاه، والله نروح انا. اقعد معليش، اقعد معليش، والله غير تريح. هاو سعيد. والله غير تريح. هاو سعيد. حلفت بالله. ماشي maçon، خدم maçon. والله غير راكم غالطين، والله معليش ريح. والله غير راكم غالطين. يريح. اسمع حبيت تحصلني مع الناس، انا كنت ما انا أنا جيت هنايا. لا لا، الراجل وري له كارت، وري له ما عنديش كارت. كارطه، ما عنديش. وري له كوارتك. جيت من تيجي وزو ما عنديش الكارطه. يا ريح سعيد. سامي اروح اروح. معليش دقيقة، ريح ريح، خلي ما تخلعش الولد، ما تخلعش الولد. بصح اللي نسالك ليك سعيد. قسما بالله غير اعطيني tourne سعيد. هذا هاو سعيد. وليد سعيد. ريح خويا. وليد سعيد. مازال ما بيناتنا سعيد، مازالوا 10. وليه مازالوا 10 سعيد. اعطيني tourne. هذا والله غير ابتلاء تاع الصح. تجي نديك تجي معايا نعطيك كوارتك. معليش ديري ريح، دوك ابراهيم. نروحوا كيف كيف. ريح. عجبتني. اي معليش ريح، عطيني نشرب شوية ما معليش. وخلينا من هنا. اسمع انت يا واش بك؟ قلت لاني نسالك دراهم ويتنضحك على روحي. والله راه كاش نهار تعاملت معك. انت واش فعلي؟ شفيت عليه تسالوا ليه؟ انا تعرفني. اسمع دوك انا المساكري. والله غير من تيجي وزو. دوك انا المساكري. او انا جيت مع طفل لعب هنا، جا لك السيد قالك انت سعيد، قالك ماشي راجل، جيت تحصل في انايا. او اكون كراجل الا انت الا يسالك دراهم قول لك تسالي دراهم. واش بك ما هذا؟ نعرفوش والله، ما نعرفوش والله ما. أو. والله غير درتو لنا مشاكل يا اخي. ما تخلقش. كاميرا ماشي هذه. حاب تضربو؟ ماشي حاب نضربو parce que ماشي راجل تاع الصح. كيف راجل؟ يا سعيد قول لي تعطيني دراهمي ولا ما تعطيني؟ معليش ريح ريح شوية خو، دوك نفلوها معاه. ريح ريح، اقعد. هذا وليدك؟ هذا وليدي. هادو الجزائريين راهم يشوفوا فيك. يا خويا يا خويا سعيد. اخويا شد راسك بالك يلعبوها لك، يا منها ما راك سالك. الكاميرا المخفيه كلشي درناه بالنية غير باش نزهاو شوية معاكم تحلة سهر. شعره له ال produit هذاك هو كلشي. أيا سفيان اخرج وخلي سيليا هي اللي تعرف خدمتها. راه واش حاب تصبغ شعرك؟ كيفاش راك حاب تصبغ شعرك؟ انا مش عارف شنو. واش تجي دير؟ شوف، غسلت لك دوكا produit تاع 5000 دينار تاع صبيغه، تما لازم تريح به 5 minutes à peu près، 5 minutes، le temps يدير l'effet تاعو هذيك تاع صبيغه. نعاود نشللك. انت واش راك حاب تصبغ شعرك؟ ما تحب تصبغ شعرك؟ معايا واحد هنا وراه. شكون هذا؟ شكون هذا؟ هم les clientes كاين ان ها؟ نجيب لك الماء تشرب؟ اه ما كان اه ما قهوه. شوف واش تقدر كاع دير. عطيني. تقدر تصبغ شعرك، nettoyage de peau، تسقم حواجبك، truc comme ça، كي تخرج ما تعقلش روحك. واش رايك؟ استغفر الله. مازال ما خيرتش. لا لا. خير، خذ راحتك، بالعقل بالعقل. شوف، انا à peu près واش راني نشوف فيك، يوالمك الغوج. شنو ال rouge؟ la couleur rouge في شعرك تخرج فيك top. لا لا. ولا شعري شباب هكا. زيد طيح، au contraire يطيح عليك اكثر الغوج. اه normal، simple simple. كيفاش؟ simple. simple. اما لا، لازم تريح maximum. دوكا قعد واحد 3 minutes parce que غسلت لك بهاد le produit تاع صبيغه تاع toujours. مش نصبغ بصح انا. بصح لا غالب، le produit هذا واش يقول؟ بدي ندير tour انا برك، tour. شنو ال tour؟ تحب دير les extensions، طول شعرك؟ لا، ما ندورش. ولا ما تطولوش، مادامك في صالون تاع نساء تقدر دير كلش. تحب نلقط لك خويا؟ ها؟ نلقط لك حواجبك؟ لا لا، خير طفيت حوايج. Alors شوف، قعدت une minute، le temps نشللك، parce que كون تريح بزاف ال produit هذا capable يطيح شعرك. والله؟ اه، هاي نشللك، ريح كمان. ما حبش يصبغ، بصح درت له toujours le produit. ال produit قبل ما تخرج تخلص 500,000 قسمه خصت لك باه. 500,000؟ اه. ولي ما شريفه كمل معاكم خدام. اه ولا لا، هيا دور شلك. والله ما حق عليك يا عندي. الله يجازيك يا اخي، الله يسلمك يا اخي، الله يسلمك. السلام عليكم. اسمع هلال، اسمع هلال. victime تاعنا ما فهم فيها والو، وعلى هذا حب يعاود يغسل شعره باش يتحقق من روحه. مستحيل نعاود نغسل شعري، مستحيل نعاود نغسل شعري. عينيك ما كنحطو. لا لا. هاو ما حبيتي راح تكون، معليش. هاو واقع عينيك ما يحرقوا ولا 3 ساعات تغسل. لا لا. ما بيا والو، بصح وشني انا عاد نعاود نغسل شعري برك. اخويا شد راسك، بالك يلعبوها لك يا منها.